السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لأول مرة في تاريخ البشرية يخرج علينا رأس من رؤوس أكبر كنيسة مسيحية في العالم ويعلن صراحة دعمه للشواذ جنسيا وحياتهم الخاصة هم براحتهم فيها وإنهم أبناء الرب. عشان تعرفوا التفاصيل تابعوا الحلقة للنهاية. لو مهتم بمحتوى القناه اعمل اشتراك وفعل الجرس واكتب تعليق لو عندك، ولو عايز تدعمنا رابط الباتريون اسفل الفيديو. السوشيال ميديا والاعلام العالمي كله اتهز بسبب تصريح خطير من بابا الفاتيكان راس الكاثوليك، وهي اكبر طائفه مسيحيه في العالم. والتصريح ده عباره عن اباحه الشذوذ الجنسي، ضاربا بذلك نصوص الكتاب المقدس عرض الحائط. اعلان بابا الفاتيكان بيثبت لينا مدى الانحدار في اخلاق الغرب واستمرارهم في السقوط الاخلاقي ومحاربتهم للفطرة السوية السليمة. تصريح يخلينا نستغرب ونضرب كف على كف من الغرب اللي بيحارب أي شيء ديني بكل قوة، أي شيء فطري، أي أخلاق أو إيمان. حرب موسعة ضد الأخلاق والفطرة السليمة. بابا الفاتيكان امبارح قال في فيلم تابع للكنيسة الكاثوليكية ان ابناء الرب يجب حمايتهم قانونيا. وبحسب CNN العربية قال بابا الفاتيكان للمثليين اللي هم الشواذ جنسيا حق بأن يكونوا جزءا من عائلة، إنهم أبناء الله ولديهم الحق بالعيش ضمن عائلة، لا يجب أن يلقى أحد خارجا أو أن يشعر بالسوء من أجل ذلك وفقا للوكالة. وأضاف البابا قائلا يجب أن ننشئ قانون اتحاد مدني، وبهذه الطريقة يمكن حمايتهم بشكل قانوني حسب تعبيره. والبابا أكد في لقاءات سابقة أنه هو ليس ضد الاتحادات المدنية، لكن هذه المرة التي يعلن فيها وهو يشغل منصب البابا بشكل مباشر دعمه للمثليين. كلام أخطر ما يكون على لسان واحد من رؤوس المسيحيين في العالم. وكلام بابا الفاتيكان بيكون بمثابة مجمع مقدس عندهم. الكاثوليك بيعتقدوا ان البابا معصوم من الخطية، معصوم من الله. تصريح بابا الفاتيكان هيودينا لموضوع خطير جدا، وهي نسخة مش الملك جيمس، لا الملكة جيمس. ودي اتكلمنا عنها قبل كده، وهي نسخة من الكتاب المقدس مخصصة للشواذ جنسيا. النسخة دي غيرت النصوص اللي بتحرم الشذوذ الجنسي عشان يعني الشواذ ما يبقوش حاسين قوي بالذنب. ذا كوين جيمس بايبل، والنسخة من الكتاب ده كانت بتتباع على موقع امازون باسم الملكة جيمس. وعملوها الملكة ليه؟ لان اللي عملها، اقصد الترجمة، زعم ان الملك جيمس اللي هو عامل ترجمة الملك جيمس كان شاذ جنسيا، فعشان كده سماها الملكة، اللي هو ممكن كده ملك وممكن كده ملكة، يمشي على الجنبين. والترجمة غيرت النصوص عشان توافق العصر الجديد بتاعهم، عصر الشذوذ الجنسي. وكعادة الكنائس المسيحية يعني ننتظر منهم ان هم يعتمدوا الترجمة دي عشان تناسب العصر ده، عصر مخالفة الفطرة السوية والأخلاق، العصر المسيحي الجديد. تاريخ الكنيسة في تغيير نصوص الكتاب المقدس ما شاء الله تاريخ حافل، من أول مخطوطة لآخر مخطوطة، من أول ترجمة لآخر ترجمة اللي لسه عاملينها ترجمة مطرانية بورسعيد اللي عملوها في 2006 أو 2009. تحريف الكتاب المقدس مستمر لتدعيم أفكارهم اللاهوتية الجديدة. وزي ما قلنا بعض القساوسة بيدعموا فكرة إن يسوع كان شاذ جنسيا عشان يؤيدوا الشذوذ بشكل شرعي شوية. وبحسب الديلي ميل عن نسخة الكتاب المقدس للشواذ، أكد التقرير تغيير للنصوص. ومش بس التقرير اتكلم على ان في نائب في نيوزيلندا علق ملصق خارج كنيسته زعم فيه ان يسوع كان شاذ. والقس جلين كاردي من سانت ماثيو اللي هو سانت متى او القديس متى في كنيسة المدينة قال بما ان المثلية الجنسية لم تكن كلمة حتى القرن التاسع عشر موجودة يعني في الكتاب المقدس، فإن أي ذكر لها في هذا الكتاب أو وثائق أخرى سيكون له ترجمة خاطئة. وقال إننا لا نعرف ما هو توجه يسوع الجنسي. طبعا هو اعتمد على الكلام ده في النص اللي موجود في إنجيل يوحنا 13:23، وكان متكئا في حضن يسوع واحد من تلاميذه كان يسوع يحب. وزميل هذا القس اللي هو اسمه القس كلاي نيلسون قال إن العلماء حاولوا إثبات شذوذ يسوع لكن دي مجرد تخمينات، وختم بالقول ربما يكون مثلي وربما يكون لا.
فهل يهم؟ والله فعلا ما يهمش، ما علينا. في حلقات فاتت اتكلمنا عن تراخي الكنيسة في التعامل مع الشذوذ، لكن الحلقة دي مش هينفع نتكلم عن التراخي اللي بيعملوه. الموضوع بقى تواطؤ الكنيسة. الكنيسة أصبحت شريكة في نشر الشذوذ الجنسي ومحاولة تقنينه في الدول المسيحية. يعني في يوم من الأيام هنلاقي الكنيسة بتعلن إن يسوع كان شاذ عشان تشرعن الموضوع كمان. وبعدين بابا الفاتيكان بيقول إن الشواذ ليهم الحق في تكوين أسرة. طب ازاي؟ يعني راجل وراجل بيعملوا علاقة شاذة هيخلفوا ازاي؟ مين فيهم عنده بويضة مثلا؟ مين فيهم عنده رحم؟ ولا هياخدوا أطفال الشوارع اللي اتولدوا من زنا واترموا بدون أهل ويتبنوهم وكده تبقى أسرة مع بعضينا؟ الغرب بقى بيبحث عن كل ما يخالف الفطرة والدين والعقل ويمشي وراه. عيال في الغرب محدش يعرف أهاليهم ولا يعرف ليه أب ولا أم. واحدة تمارس الزنا مع أكتر من 15 واحد وتبقى حامل وهي مش عارفة مين أبو الولد ده. تصريح بالشذوذ داخل الكنائس وبشكل مقنن رسمي. واخر حاجة واللي بيحاولوا كمان يقننوها هي العلاقات الجنسية مع الاطفال، واصبحت متعة جنسية عندهم جديدة وهي اغتصاب الاطفال. وده منتشر بقى في الكنيسة الكاثوليكية. الاباء الكهنة بيغتصبوا الاطفال عادي وبابا الفاتيكان يطلع يعتذر. يغتصبوا الاطفال وبابا الفاتيكان يطلع يعتذر. واظن قصة الطفلة المسلمة مريم اللي تعرضت للاغتصاب واتصورت في افلام جنسية داخل حضانة المانية خير دليل على شذوذ الغرب، وان الطوفان غير الاخلاقي اللي عاملينه ده مستمر وبينتشر وبيتوغل ما بينهم. انا عايزك بس تفكر لدقيقة واحدة وابحث ما بين الاديان والافكار والمعتقدات، مش هتلاقي حد بيقول لا للقرف ده كله إلا الإسلام العظيم. الإسلام يرفض ما يخالف الفطرة والدين والعقل بكل قوة، ورغم ضعف المسلمين في الفترة دي إلا أننا ما زلنا بنقول لا للشذوذ، لا للزنا، لا للتحرش، لا لاغتصاب الأطفال. بيقول لا للفساد الأخلاقي اللي بيروج ليه الغرب وبيساعدهم التنويريين في مصر. بيقول لا لكل شيء بيخالف الفطرة السليمة للإنسان. ولذلك المستشرق فرانسو بورغات قال جملة رائعة جدا بتوضح قد إيه الغرب ده كاره للإسلام نفسه، وإن نظرته للمسلم هي نظرة واحدة فقط. فكتب وقال على صفحته من يومين بس، بيقول المسلم الصالح الوحيد هو المسلم الذي لم يعد مسلما. فعلا لو عايز الغرب يرضى عنك لازم تتماشى معاهم وتبقى لين معاهم في الفساد الأخلاقي اللي هم غرقانين فيه، وده عمره ما هيحصل وانت مسلم. استحالة المسلمين يتعايشوا مع الوضع ده ومش هيرضوا بالوضع ده أبدا. ولذلك هم عارفين ان تمسكك بالدين الإسلامي هو اللي هيخليك مش ماشي على هواهم. الإسلام هو اللي هيخليك رافض للقرف بتاعهم ده كله. اوعى تستسلموا للوضع ده ابدا، لانهم زي ما عملوا في المسيحية والاديان الاخرى هيستنوك تتنازل عن اي شيء عشان تبقى زيهم اخلاقيا ودينيا. اول ما تبدأ تتنازل عن اي حاجة حتى لو بسيطة هيكون هو ده بداية الطريق اللي هيوصلك للشيطان وهيجرك في الآخر ويخليك زيهم. والحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها نعمة، ونسأل الله أن يحفظ المسلمين من هذه الفتن والشرور. خلص الفيديو سريعا، أتمنى تنشره ولك كل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.